بونجور تو الموند. اليوم حنديرو بان فارسي بالكومونبير. هنا عندي 500 غرام فرينه راهي مصيره. الوغ عندي 10 غرام دو سيل، 10 غرام دو سكر، عندي 10 غرام خميره الخبز، عندي 20 غرام لا بودر دو لي، وعندي اون كويير ا كافي لا لوفور شيميك، وعندي الزيت، عندي 40 غرام زيت، وعندي 25 غرام لا مارغارين رامولي. وبيان سور نطمو بالماء، الماء يكون تياد، عندي 250 غرام ولا يخصني نزيدها. الوغ دابور باش نديرو لو لوفان. لو لوفان هنا دايره اون كويير ا كافي سكر، نزيد لها لي 10 غرام تاع خميره الخبز وندير لها بيان سور الماء يكون تياد. نحط لا لوفور شيميك مع الفرينه، نخلط لو لوفان تاعي. فوالا ونخليه يتفاعل. لا الوغ هنايا لا لوفور شيميك نزيد لها لا بودر دو لي، نزيدو 10 غرام دو سيل، نزيدو 10 غرام دو سكر و 40 غرام زيت. ونزيد لي 250 غرام تاع الماء. فوالا نخليه يتعجن 5 مينوت. ولا شفت الماء خصني نزيدها. فوالا جازو عليها 5 مينوت وهي تتعجن. دوكا نحط لي 25 غرام تاع لا مارغارين تاعنا اللي قلنا راموليه، نزيد نخليها تعجن 5 مينوت واحد اخرين لو طون لي يوجد لي لو لوفان. فوالا كي حطينا لا مارغارين جازو 5 مينوت هو يتعجن، تسمى لو تو 10 مينوت. دوكا نزيد لها لو لوفان تاعنا، ونخليه يتعجن 5 مينوت واحد اخرين لو تو 15 مينوت. فوالا كي تشوفوا العجينه تاعنا سو ديتاش من لي باروا تعرفوا العجين تعجن بيان. قلت لكم 15 مينوت هو يتعجن، تقدروا تزيدوا له حتى 20 مينوت. الوغ نوريكم لاباط كيفاش راهي. ندير شويه الزيت في يدي، ندير في الريسيبيون. فوالا تجي اون بات مول كولونطا و ميم طون تتلاصق. راني دايره الزيت برك في يديا. فوالا دوك انا واش ندير، نديرها في ريسيبيون. فوالا ونخليها تخمر. كي تخمر نعاونولي ليكم ان شاء الله. فوالا خمرت معنا لاباط. دوكا ندير شويه فرينه سور لو بلان دو ترافاي. جو ديغاز ما بات. ندير شويه فرينه نديغازيو. نوزن ما بات نديرو 100 غرام. غرام 112 نزيدو لها شويه 100. فوالا جاو سوا سوا.
ندير شويه فرينه sur le plan de travail نديغازي ونديرو ان بولاج. لاباط تجي خفيفه. فوالا دوكا ندير شويه فرينه sur le plan de travail. هنا راني دايره قطعه كومونبير قطعتهم هكذا بالطول. نحل ما بات نسي نحل لاباط تاعي ريكتانغولير. فوالا نحكم ان مورسو تاع كومونبير نحطو وندور عليه لاباط بلا ما نزير. فوالا نخليها دو كوتي. ولفتو معايا هاد لا ميثود. ندير شويه كي نشوف يتلاصق ندير شويه فرينه فوق لو بلان دو طرافاي ما تكتروش. فوالا نحلوها ريكتانغولير. نحكم ان مورسو تاع كومونبير وندور عليه لاباط تاعي. بيان سور نسوديو الفتحه زيروها بيان. فوالا فوالا نحكمو ان مورسو تاع كومونبير ونلويو عليه. فوالا فوالا
نديرو كومونبير. ندورو العجينه منزيروش ونسوديو الفتحه. فوالا نغلقو بيان الفتحه. فوالا دوكا نبدا بلا بروميير. فوالا ولفتو معايا. توجور ندير هاد ليطاب هنايا في كوتي نزيرهم وفي الوسط نخليه عريضه. فوالا الفتحه تجي من تحت. دوك نحطو في البلاطو. البلاطو تاعي درتلو فارينه. تقدروا ميم ديروا بابي كويسون. نزيد الفتحه نزيرها شويه. الفتحه تجي من تحت. فوالا فوالا نزيدو نخليها توجور عريضه في الوسط وفي لي كوتي نزيروها. ما نزيروش بزاف كي ندورو ما تزيريش على يديك. فوالا الفتحه نحطها من تحت. فوالا شويه فرينه كي نشوفها تتلاصق. فوالا والفتحه نحطها من تحت. فوالا فوالا دوكا ولفتو معايا. نقطع بموسونجيلات. ندير قطعات. فوالا باديجوني راني دايره هنايا ان اوف اونتيي ودرتلو 2 مغارف تاع الحليب كبار ودرتلو شويه نسكافيه. فوالا دوكا ندير لهم جلجلان. وين راني دايره الفتحه ندير الجلجلانه. فوالا دوكا نخليهم يخمروا. وبيان سور جي بريشوفي لو فور 190 دوغري. طون دو كويسون يقدروا يلحقوا 20 à 25 مينوت. انا كي يلحقوا 20 مينوت نضرب عليهم طله. دوكا انا نخليهم يخمروا وهادو نكملهم في ان اوتر بلاطو. فوالا هادو خرجتهم من الفوق. شوفوا طون دو كويسون شدوا لي 20 مينوت. شوفوا غير يخرجوا من الفوق غطيوهم بان طرشون اوميد يكون شمخ. شمخوه بيان لو طرشون بعد عصروه بيان وغطيو به. فوالا دوكا انا نخليهم يبردوا ونولي لكم. فوالا لا روسيت دوجوردي اللي درناها معكم خبز محشي بالكومونبير. جيسبر تبعتوني ايتاب باغ ايتاب. هاد الخبز بزاف بنين ويجي خفيف. شوفوا نوريلكم. شوفوا شحال خفيف هاد الخبز بزاف خفيف ويجي بنينه. نقطع لكم وتشوفوا. فوالا شوفوا يجي خفيف وكما قلت لكم يجي بنينه. فوالا جيسبر عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.